اليوم راح تروحوا معايا للزمان البيات، راح نديروا طاجين العازب ومن بعد نحكي لكم حكايته. فيه 100 غرام جوز مرحي و100 غرام لوز مرحي، 100 غرام pistache مرحي و100 غرام سكر. ما تحمصوهمش، ارحيوهم كيما تاع رقاق، خلطوهم مليح مع بعضهم ونبداو نبلو فيهم بصفار البيض. انا دات لي حوالي 5 صفار بيض، انتم حطوا صفار البيض وشوفوا. ونعاونوا روحنا بواحد زوز مغارف هكاكا normalement تاع ما ورد، انا ما عنديش درت مزهر. نبقاو نخلطوا فيه هكا بالعقيله حتى تتلم وتولي عجينه. نحطوها ترتح مده ساعتين باش السكر هداك يدوب. ومن بعد ما ترتح ساعتين حنحطوا شوية تاع ما ورد، normalement انا نخدم بمزهر، ونشكلوها كيما هكا على شكل دمعه. ومن بعد واش نديرو؟ راح ندهنوها، انا راح ندهنها ببياض البيض من الجهتين. ادهنوها من الجهة هذه ومن بعد دوروها زيدوا ادهنوها من التحت ونحطوها تتقلى للمرة الاولى. كي تقليوها هنا ما تحمروهاش بزاف، غير تشم ريحه القلي هكاكا بعد نحيوها وحطوها فوق ال papier absorbant وخليوها حتى تبرد مليح. لكن شفتوا فيها البياض من الفوق امسحوه normal بشوية تاع papier absorbant. ومن بعد نزيد نعاودوا المرة الثانية بعد ما تبرد، نديروا لها شوية بياض البيض ونعاودوا نقليوها للمرة الثانية. هذا طاجين العازب سماوه على اسم المراة اللي دارته، هي موني، كانت عازبه وداروها على شكل دمعه خاطر ماكش كانت تبكي وهي توجد فيه للباي. الطاجين هذا راح يتفتف. كيف راح نديروه؟ بصله كيما راكم تشوفوا، عود قرفه، شوية تاع زبده، شوية تاع سكر، شوية تاع ملح، وطرف اللحم للبنه برك مش بزاف، ونحطوا الزعفران. بعد ما يتقلى البصل راح نمرقوا الماء ونخليوها تغلي شوية، ومن بعد نصفيو المرقه ونديروا زوز كيلات تاع مرقه بكيله تاع السكر عادي، نخليوها تغلي شوية برك ونزيدوا لها ربع كيله تاع العسل. يعني لا عندكم عسل حر ديروا عسل حر، انا درت العسل normal هذاك تاع الدار. نخليوها تغلي شوية، كي نشوفوها راح تبدا كي شغل تنقص شوية la sauce وتولي شوية خاثره، نحطوا فيها الكعبات تاعنا تاع طاجين العازب. راهي تجي تشبه شوية لشبه السفرة، بصح ماهيش شبه السفرة، هذه خير منها، بنينه ياسر. نخليوها تغلي كما راكم تشوفوا، راح تبدا تتعسل، ولا كان شفتوها تعسلت سما c'est bon. شوفوها الله يبارك جات الكعبة الاخرى. وكي طفيو عليه على الاخر حطوا له شوية تاع ما ورد، انا ما كانش عندي درت مزهر. نحطوا شوية زبدة ونحمصوا الكعبات تاعنا تاع اللوز وتقدموها كيما هكا. طاجين يهبل. انا شفته عند الشيف قرايري حميد، هو يدير les plats traditionnels algériens، روحوا شوفوه في اليوتيوب، عنده chaîne تهبل. ان شاء الله يكون عجبكم، ما تنساوش ال like وال partage. سلام.